مرحبا بكم معايا من جديد في قناة مريمه. اليوم ان شاء الله الشكل النهائي ديال القفطان، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. كما كتشوفوا غادي نوريكم الشكل النهائي. ما تنساوش تخليو لي الراي ديالكم في اسفل الفيديو في ال commentaire، وما تنساوش كذلك تخليو لي j'aime الى عجبكم الفيديو، وتبارطاجيو الفيديو مع احبابكم الى عجبكم. اللي ما مشتركش في القناة ما تنساوش تضغطوا على الزر الاحمر اللي هو اسفل الفيديو، ما تنساوش كذلك تفعلوا الجرس باش توصلوا دائما باخر الفيديوهات اللي كنحطهم في القناة عندي. كما كتشوفوا هنايا القفطان ديالي كيجي بحال هكا، هانتوما تيجي بحال هكا. هنايا راه يعني لقيت الخدمة ديالي بالعقيدات، فكنتمنى يكون هذا الشكل النهائي نال الاعجاب ديالكم. هنايا في التحت هانتوما التكفيفه ديالنا راه كتجي بحال هكا، ما كتجيش فيها الخياطة باينة، يعني ما كتجيش عندنا واخا كيتحل الثوب بحال هكا ما كاين حتى شي خيط ما تيبان هنايا. فكنتمنى هذه الفكرة هذه تنال الاعجاب ديالكم. بالنسبة للفوق انا طالعه بحال هكا، لقيت بخياطه عادية ودرت عليها الطرسان. بغيتو تلاقيو بخياطه عادية وديروا عليها غير غرزه السلسلة راه ممكن، وهنايا بيتو تفينيو يعني الخدمة ديالكم بالضريسه راه ممكن، يعني ممكن تفينيو هنا بالضريسه. انا ما فينيتش بالضريسه، الا لقيتو بشي ملاقيه ديال الراندا اولا شي حاجة بحال هكا فممكن تفينيو الخدمة ديالكم عفوا بالضريسه، سواء في الكمام هنا اولا في الدورة ديال العنق هنايا ممكن تفينيو بالضريسه، غتجي زوينة. وهنايا كذلك انا هنايا الغرض ديالي غير نوريكم هاد الطرز الهندي، حيت بزاف د البنات طلبوه مني، وهذا ماشي شي pièce زعما زوينة ولا كون كان شي توب يعني احسن كون خدمت فيه حتى الضريسه وريتكم الشكل يعني ديال الضريسه غيجي احسن. المهم هنايا كما كتشوفوا انا لقيت بالعقيدات، عقيدات بحال هكا كبار كما كتشوفوا عادي نصدق ملاقيه بالعقيدات. هنايا درت السشفه اللي قلت لكم السشفه غادي ديروها فكتجي بحال هكا. هانتوما ملي كيدور القفطان بحال هكا ما كتبانش هنا ديك الخدمة في الدورة ديال العنق نهائيا، حيت السشفه درتها هنايا ودرتها حتى في اللور كنخيطوها كتقطع غير حد هنايا، كتجينا غير حد بحال هكا، هي دايرة بحال هكا غير جهة العنق ما شداش لنا الكتاف كاملين هنايا. ولكن الا بغيتو ديروها حتى لحد ال buste راه ممكن، يعني بالنسبة للبنات اللي كيبغيو يفينيو الجلبه ولا القفطان من الداخل فممكن ديروا حد ال buste، يعني حد الخصر ديروه كله سشفه من الداخل، يعني ديروه مغلف من الداخل. فممكن دائما هادشي ديال الخياطة راه كيبقى علام، بغيتي تبتكري فيه ممكن ديري شي حوايج يعني خاصين بك ما فيها بس. المهم كما كتشوفوا ها هو كيجي بحال هكايا السشفه كما قلت لكم راه كتخيط من هنايا من الداخل، وكنقلبوها بحال هكا، كنقطعوا داكشي وكنكرانيو، يعني كنقطعوا ديك القطعات دايرين بحال هكا باش كيسهل علينا يدور لينا الثوب، فكتجي بحال هكا ملي كيتحل. بالنسبة للجلابه بزاف البنات سولوني على هاد الخدمة كيفاش ممكن نخدموها على الجلابه. الجلابه راه المشكل ديالها في القب، اما الخدمة راها نفس الطريقة اللي وريتكم. بالنسبة للقب كاينين عندنا جوج انواع ديال القب، كاين القب بهذيك الودينه، هذيك الودينه الطويلة اللي كتجينا من الداخل هنا، دوك القب القدام ما بقاوش بزاف كيديروه، ولكن في هذه الخدمة هذه هو اللي غادي يجيكم فيها مزيان، حيت غادي تخدموا هنايا غادي تخدموا الخدمة ديالكم الطرز حتى لهنا، وفي القب غتخدموه في الدورة كامل حتى ديك الودينه غتخدموه كامل. ملي كدوروا هنايا غتجيكم هذه الخدمة من هنا ومن هنا ملي غيخيطوا لكم الخياط. بالنسبة للقب العادي عندكم اختيار واحد، انكم تخدموا حتى لهنا وتحبسوا الطرز ديالكم. هاد البلاصة هادي دائما كتهرس لينا مع القب، فغادي خصكم تخدموا من الداخل هنا، تخدموه من الداخل هنا يمشي لكم مع القب، داير مع القب. فهذه فكرة مزيانه، الا بيتو تطبقوا في الجلابه هذاك اللي ما عندوش الودينه ولا القب العادي ديال اللي ولا كيدار دابا. بالنسبة للكميمات كيجيو بحال هكا كما كتشوفوا، بالنسبة للكميمات كيجيو بحال هكا، نفس التكفيفه درتها في الكميمات حتى هما كما كتشوفوا كتجي الخدمة ديالنا مفينيه من الداخل بحال هكا بحال هكا. هو الكم الاخر. ما تنساوش دائما الى عجبكم الفيديو تشجعوا القناة، خليت لكم لهنا وراحة وتهلاو في ريوسكم وبسلامه.